السلام عليكم، كيف الحال يا شباب؟ ان شاء الله طيبين. اليوم رح نشوف مع بعض طريقة شبك جهاز ال 3DS سواء كان العادي او ال XL للانترنت. اول شيء بنقام مثلا نختار system settings. عشان اهم شيء تتاكدوا انه الزر ال WiFi on. اختار internet settings، connection settings، new connection، manual، search for access point. هلا عم نسوي بحث على الشبكات الموجودة. رح اختار الشبكة اللي بدكم اياها. اختار شبكتنا، الرمز السري. راح تنحفظ على الجهاز. okay okay، هذا زي ما شايفين فوق عندكم هلا عم نحاول يشبك من الجهاز للمودم، من المودم للانترنت. connection successful. طبعا اذا في اي مشكلة تاكدوا من الرمز السري او تاكدوا انه المودم شغال. بالنهاية نحط okay، خلاص already تخزنت بالجهاز. طريقه سهلة، ان شاء الله تكونوا استفدتوا وشكرا.